ماخذين سيطرة والطريق مسدود. ادري الدوري الاسباني ترى والله العظيم ما يصير هيجي، والله العظيم ما يصير هيجي. يعني ليش يا رب العالمين؟ ليش؟ شو مسوي اني؟ شب امير، شنو مسوي انت؟ شنو بنيه ضاحك عليها؟ اي بس كنت اعلس وانعلس، كنت اغلط وانغلط، اسحل وانسحل، يعني ما غلطان بحياتي. انت شب امير، شنو ما غلطان بحياتك؟ مو كنت تبوق جزان امك؟ اي بس هي صارت تقفص علي العيد ما العيد. ليش يا رب العالمين؟ بعدين وينك واحد بعرسه يصير بيه فلاونزا؟ بس اريد اعرف وين. سيدي من 97 طالع من البيت واريد اوصل للصالون سيدي. امير الخاطرك جينا وتعنينا، امير الخاطرك. لك كافي! طريق مقطوع ويتاخر عن ما ينفتح. ها يتاخر سيدي، عاد انتظر بالهول. الله يخليك سيدي، مرة يم الصالون ومضروبه قاطع ينصبغ سيدي، الله يخليك فوتني، لان اذا تاخر عليها تيبه سيدي السيل والله العظيم. طلعت الزواج؟ سيدي لا، جاي اشتري بطل حليب خالد دسم، شو شوف انت غير جاي اتزوج يا سيدي. مرتك شو اسمها؟ لا سيدي الخاص ممنوع، ترجاك لا تتدخل، ما لك علاقة، يعني شو عليك؟ لك ابني قل لي شو اسمها؟ حبيبه بابا. مو بالفيسبوك لك حباب. ها بالحقيقة شو اسمها؟ انا ستقبل اقول لك شو اسم اختك؟ الكبيرة؟ كبيرة الصغيرة؟ ام الوليد. سيدي هاي اسم مدرسه وتحل بثلاثة، الله يخليك سيدي. زوجتي اسمها بلقيس، والله يخليك فوتني لا اذب روحي بلقيس هسه والله العظيم. لك بابا انت مو مال زواج اصلا، انت بعدك صغير، انت المطاره مالتك بلقيس اصلا. ها ها ها، مع الاسف عليك انا اكبر من الايفون 6 ب 6 جيجا. الرئيس مو تقدير وحب، الرئيس مو تقدير وحب، يلا لك الوضع. لك بابا انت ما تعبر منها تنقلب الدنيا. الله زوجتي البومه سيدي، هاي خطبتها احتلوا الموصل وانت قيس. الو ليش دمرت حياتي؟ فلشتيني ليش بابا؟ لو ضالة خياطة مو هواي احسن ليك، كلبت بي الا تتزوجني، ليش شنو طول قماش اني سيت مال ابر؟ ليش بابا تعرفين انا على شنو متندم؟ متندم على الغايب مالتك 5 ملايين. ليش؟ لو مسوي بيهن الكاش مال هول مالتنا مو هواي احسن. شنو الطير؟ الرمز السري مال تليفوني 1 1 1 1 طافر، هسه صار 2 2 2 متعلق بعلاقة. كنت العب لعب وتعقلت بيها، كنت العب لعب تعقلت بيها، كنت العب لعب. شباب لسنا الافضل لكننا المبدعون. سيدي الله يخليك زعترها بعلاقاتك وفوتني. لك بابا ما تعبر منا، انا كنت سعداك عليك تليفون. الو ها يمه، يمه ليش تصيحين؟ يمه انت ورطتيني بهذا الزواج، يمه ليش تصيحين؟ شنو؟ خالتي فرنسا بعدها ما واصله، وخالتي المانيا بعدها ما واصله، وخالتي يونان بعدها ما واصله، بس قولي لي جدك كان يريد يخلف يريد يطلب لجوء، بس فهميني. يمه كتلتيني بعد ما بي حيل خبز تجيب لي مرة، هي على الخبز يمه قبالنا فرن مال خباز، نجيب 2000 يبقينا للعشاء. يمه ليش هيك؟ ما بيش حيل تغسلين هدوم، غسالة ب 35,000 نغسل كل الهدوم وحتى اسبح بيها. شنو؟ تريدين استقر؟ يما دخلت استقر الكهرباء وبعدين انا استقر. يما وانا صغير على الهم روحي متعلمة من وراك يما. ورطتيني على الهم روحي متعلمة، روحي متعلمة، او من الماء راقص بعرسه، على الهم روحي متعلمة، او من الماء راقص بعرسه، على الهم روحي متعلمة، ولا المحد يجي بعرسه، على الهم روحي متعلمة، ولا لا خاله لا عمه، على الهم روحي متعلمة، اخويا ايش همه وش عنده، على الهم.